السلام عليكم، شكراكم، لاباس عليكم؟ مبروك الشتيوه اللي طاحت هاد اليومين، الحمد لله عليها. دونك اليوم جيت على دوموند ديال واحد السيده، بغات تعرف كيفاش كنطيبوا اللوبيا البيضاء. اللوبيا البيضاء كيفاش كنطيبوها في تيرموميكس، سهله سهله. دونك نتوما غتشوفوا كيفاش غادي نبدا. برومييرمون غادي غنبدا البصله هي الاولانيه، البصله والثومه غادي نطحنهم هما الاولانيين. فوالا بسم الله. غندير البانيي وغندير هنا، غندير فيتاس 5، غندير 5 سكوند وفيتاس 5. ها البصله تشلضات، البصله اللي تشلضات خليها. غنزيد عليها مطيشه، نزيد لكم 3 هي تصور، نزيد عليها شويه ديال المعدنوس بحال الطياب ديال الكوكوط عاديه، غير هذا كاين امتيازات اخرين. دونك نزيد شويه ديال الربيع، فوالا. شويه ديال الربيع صافي. دونك هادشي كله غادي نطحنو حتى هو. غندير فيتاس 10، غندير 10 سكوند باش كلشي يطحن لا فيتاس 10. فوالا كلشي تطحن دابا في لو بول. ما نحتاجش ناخذ ان اوتر استانسيل، هاد لو بول كيدير كلشي. فوالا هي طحنات. دابا شنو غادي نتبع؟ غادي ندير لها، ندير الخامه هي الاولى. ندير شويه ديال الملح، ملحه هكا تقول الملح اللويا وما نكثرش. شويه ديال الابزار، هوبلا شويه ديال الابزار بزاف، شويه ديال الابزار. الوغ الكمون حتى هو، فلفله حلوه. هذه القامه كلها راه مصوبه في دار تيرموميكس. نزيد شويه ديال الفلفله الحمراء، فريمون كتبقى ما كتكسر ما والو. شويه ديال الخرقوم بلدي حتى هو، واخا نزيد شويه خرقوم زوين. ملحه، ندير زويته بلديه. بغيت نزيد من بعد. الوغ سوا نخلي شويه يتشحر عاد ندير اللوبيا، سوا ندير كلشي دقه وحده. دونك انا غادي ندير يتشحر شويه باش القامه كلها تماسك مع بعضياتها. مطيشه، بصيله، ثومه، هنا ندير لها واحد باش تخلط. ندير لها 10 سكوند، 10 سكوند بس غادي تخلطي لما تخرج.
هاي كلها تخلطات، القامه اللي عملت المطيشه البصله فريمون امبيكابل تيرموميكس. فوالا نوريكم شوف كي جات لاصوص. دونك في هاد اللوبيا كاين اللي كيدير طريفه ديال اللحم، انا ما نديروش بيرسونيلمون باسكو هاد الوصفه ديال اللوبيا غندير معها حاجه اخرى، ندير معها الحوت. دونك لا داعي ندير اللحم. المهم اللي عجبها دير اللحم ممكن ديرو يطيب مع اللوبيا. دونك انا غادي نرمي اللوبيا ديالي. فوالا عندي هنا نص كيلو. راه نص كيلو هاد اللوبيا راه كانت في الزكته باتت لي كامل في الماء. دونك كتاخذ ان بو لو بوا ملي كتفزك كتزيد في الوزن. انا غادي نوزنها نشوف شحال فيها باش ناخذ فكره. هي كطيب حيت كتفزك في الليل كطيب. وغنعطيو وقتها نقلبو نديرو الطياب الاول عاوتاني نقلبو. هاد 595 غرام ماشي مشكل. دونك الماء غندير لو ماكسيموم ديال لو بول. عرفتي غندير لو ماكسيموم. ها الماكسيموم كاين مينيموم ماكسيموم غندير لو ماكسيموم. فوالا وغادي نخليها طيب. بسم الله. ماكسيموم باقي ما وصلت له. نزيد شويه حيت هنا عندنا مينيموم وماكسيموم. ماكسيموم هو 2 لتر 100 جو كخوا. باش طيب على خاطرها. فوالا غادي نخليوها طيب. غادي نعطيها 30 مينوت. نعطيها 30 مينوت باغوما ميجوطاج. نعطيها 30 مينوت طيب على خاطرها. ومن بعد ملي غادي تكمل 30 مينوت يمكن لي نقلبها نشوف واش خاصها الطياب، شنو خاصها لاسيزونمون نزيدها. الطياب ديالنا عادي هو سي بلو براتيك صافي. انا نمشي لحاجه اخرى. فوالا 30 مينوت غندير باغوما درجه الحراره ديال الكسيره. غنحيد هادو كما كنقول لكم دائما وغندير ميجوطاج صافي. دابا غنخليها طيب على خاطرها ولا يمكن نمشي نصاوب شي حاجه اخرى. دونك انا جو فيغيفي اللوبيا وليت عليها لقيتها باقا قليله خصني نزيدها شويه. غير شويه. دونك غنزيدها 15 مينوت ربع ساعه صافي غتكمل الطياب. نزيدها ربع ساعه. باغوما هي درجه الحراره ميجوطاج. نحيد النواس دائما ندير لها ميجوطاج. دونك من ربع ساعه غتكون طايبه ان شاء الله باذن الله. دونك نتلاقاو. دونك دابا الوقت الكافي اللي عطيت اللوبيا باش تطيب تيرموميكس تقادى صافي. دابا غنوريكم الشكل النهائي. chercher la cuillère. Voilà. دابا اللوبيا ولات زبده بلا لحم. فوالا غير شويه نمشي باش تشوفوا. و جو لي اكومباني افيك دو بواسون غادي يطيب حتى هو. هادي ماشي في تيرموميكس راه يطيب غير بوحدو نطيبو في الفران. دونك غير باش نقول لكم راه التيرموميكس زعما كيعمل كلشي. واحد السيده سولاتني قالت لي ايوا تيرموميكس غيدير كلشي حنا اش غنديرو؟ قلت لها ماشي قاديس اش غنديرو، قاديس وقت. دابا انا هاد الصباح طيبت اللوبيا خليتها كطيب درت بزاف ديال المسائل في داري.
بزاف المسائل صار عندي العشيه خاويه، نقدر ندير لنا بريزونطاسيون ولا نعمل شي حاجه اخرى. هو قضيه وقت، زعما ما كيضيعش الوقت، فهمتوا؟ Donc d'abord je vais traduire en français. Aujourd'hui la recette que j'ai faite c'est les haricots blancs avec une sauce tomate et une sauce tomate, voilà. Donc en premier lieu, j'ai haché l'oignon et la tomate et l'ail et un peu d'herbe, du persil et du coriandre. Je les ai hachés et ensuite j'ai rajouté les ingrédients, de l'huile d'olive, un peu de sel, un peu de curcuma et de paprika. Et j'ai laissé ça mijoter pendant 5 secondes, je pense. J'ai laissé mijoter un petit peu, le temps qu'il se remue. Et ensuite, j'ai rajouté mes haricots que j'ai fait tremper la veille dans l'eau. Alors, quand on les trempe, elles ont plus de... Le poids, il est plus grand que l'initial. Par exemple, moi, j'avais mis 250 grammes de haricots que j'ai trempés. Alors, quand je les ai pesés, ça faisait 525 grammes, je pense. Et pour vous dire, et l'eau, je l'ai mis au maximum du bol, parce que le bol a un minimum, maximum, j'ai mis maximum. Alors, j'ai fait la première cuisson, je lui ai donné 30 minutes. Ensuite j'ai revérifié. S'il manquait quelques ingrédients. J'ai rajouté un tout petit peu de sel. Et ensuite, je lui ai rajouté 15 minutes. Alors, au bout de 15 minutes, voilà ce que ça donne. Vraiment, elle est cuite, elle est très bonne. Et je vais accompagner avec du poisson et une salade. Alors, je vous souhaite, pour celles qui n'ont pas le thermomix, qu'elles l'acquièrent. Parce que vraiment, c'est un investissement très opérationnel. Vous n'avez pas à le regretter. Voilà, pour moi je ne travaille pas, je suis à la maison, mais il me rend beaucoup de service et j'ai le temps de faire autre chose. Parce qu'il n'y a pas que la cuisine, il y a autre chose à faire. Voilà, alors je vous souhaite bon courage et à la prochaine recette, Inch'Allah.